جاهزين للانطلاق. على بركة الله، تفضل إن شاء الله. يعطيك العافية. يعطيك العافية. بسم الله وعلى بركة الله، نبدأ البث بإهداء فيديو لجلالة الملك. بسم الله.